طب هل الحساسية بتسبب شخير؟ ده سؤال مهم جدا. هي احد اسباب الشخير الحساسيه الانفيه. الحساسيه الانفيه بيصاحب ليها تضخم في قرنيات الانف، ومن ضمن المشاكل بتاع الحساسيه ان المرضى بيستعملوا نقط المناخير فبتزود تضخم قرنيات الانف. يعني هو بيحاول يعالج نفسه بدون الرجوع للطبيب، بيستسهل فيزود مشكلته ويكبرها اكتر. تضخم غضاريف الانف او تواجد لحميات او زوائد لحميه بالاحد الجيوب الانفيه بتاعتنا، هي الجيوب الانفيه الجبهيه الجار عينيه او الوجنيه في الوش عموما، دي بيصاحب ليها شخير، لان العيان بيكون مش بيتنفس من مناخيره فبيضطر يفتح بقه اثناء النوم عشان ياخد كميه الاكسجين الكافيه، فده بيسبب له شخير. فعلا الحساسيه احد اسباب الشخير الوارده واشهرها كمان. طيب خلينا بقى بما ان احنا فتحنا قصة الشخير اكيد. خلينا نكملها بقى، نعرف كل اوكي. زواياها صح، لان طبعا ممكن تكون سبب من اسباب انفصال زوجين يعني. احد اسباب، يعني احنا عندنا احد اسباب الدواعي العمليات الحاجه الاجتماعيه، ان الزوج مش مرتاح او الزوجه او العكس. اه فالعيان بيجي يقول لي انا بشخر والاذر بارتنر هو اللي متضايق مش انا متضايق، هو مش بيحس بنفسه. طبعا. فبنضطر ان احنا نشوف ايه هي الاسباب. اولا بنبدا زي ما حضرتك تفضلتي قلنا الانف، الحساسيه الانفيه، تضخم قرنيات الانف، زوائد لحميه في الجيوب الانفيه، واشهر الاسباب اطلاقا عند الاطفال هي تضخم اللحميه خلف الانف. تمام. الحاجات التانية في الفم تضخم حجم اللوزتين، التدلي سقف الحلق، ان سقف الحلق يبقى واقع شويه، الرقبه لو مليانه لو عيان وزنه زايد، او حاجات تحت في الحنجره برضو بسبب الوزن، دايما الوزن بننبه عليه. لذلك من الحاجات الحلوه قوي ان المريض اللي بيشخر بس رفيع بيتحسن قوي بالعمليات. المريض اللي وزنه زايد مهما نعمل له عمليات بوعده ب 60% تحسن 70% تحسن، لكن تقدر تخس وتجيني بعد شهر 3 شهور بعد 6 شهور ادي لك 90% تحسن. فده بيفرق معانا وزن العيان. العادات الصحيه زي التدخين، ارتفاع ضغط الدم، حاجات كتير دايما مصاحبه. لكن مثلا من احد الحاجات تضخم اللوزتين، الناس شايفه ان العيان انا عندي لوزتين كبار بس ما بيتكرروش فما اعملهمش، لا. احد دواعي استئصال اللوزتين برضو ان العيان بيشخر. الشخير مشكلته كبيره جدا، مش بس المشكله الاجتماعيه اللي انت ذكرتيها. احنا عندنا مشكله يعني ارتفاع ضغط الدم ممكن يكون سببه ان الاكسجين مش واصل للمخ اثناء النوم. العيان اللي على طول متنرفز طول النهار ده ان الاكسجين مش واصل للمخ اثناء النوم. اللي بيصحى مش فايق وبعدين يصحى ويبدا يصحى تاني بعد الظهر عشان هو اخذ الاكسجين الكافي لما صحي، بعدين يبدا يفوق ويركز ويبقى متفاعل. اللي بينام على نفسه طول النهار ده بسبب الشخير. مشاكل كتير في القلب ده بسبب الشخير. احد اسباب الوفاه هو بنقول ان اللي هو السكند كوز اوف ديث في امريكا بعد الرود ترافيك اكسيدنت، بعد الحوادث العربيات، سرطان الثدي. ثالث حاجه انقطاع النفس اثناء النوم بسبب مشكله الشخير. يا نهار دي ابيض، مشكله كبيره جدا دي والعالم معلومة كله أول مرة أسمعها. العالم كله متوقف عن موضوع يعني الشخير. من أسباب الوفاة مصنف عالميا ثلاثة، من أول ثالث حاجة سبب الحوادث، تاني حاجة سرطان الثدي، ثالث حاجة الموت بسبب بسبب الشخير. موت مفاجئ بسبب انقطاع النفس ده أنا بيتهيألي اثناء النوم. الشعب كله بيصرخ. هو من الحاجات ربنا يحمي الظريفة الشعب يا أكيد رب. طبعا، أكيد من الحاجات الظريفة جدا الوزن اللي احنا دايما نقول المريض عليها، أنت وزنك كويس هتفضل محافظ على صحتك كويس أكيد.